سريع سريع عمي، سريع هنا. هذول موتوني. يا عمي، عمو ابو حسين، شلونك؟ هذا عمي انت رجال كبير، ايش طلعك بالشمس؟ ورا هذا ابني حاط الصندوق ويفتر، وهذا اخوك وياه. يا ابو حسين. اي. والله عمي حتى انا خبلوني، محمد ذاك يوم طقني وطردني على مود الصندوق. لو اعرف هذا بالصندوق شنو ارتاح، وبي ورقة والله محيرتني، لازم اعرف شنو هاي الورقة. شنو هاي الورقة؟ والله ما اعرف عمي. موتوني وهسه بالشمس افتر وراهم انا. وين نروح؟ الله يسعدك عمي، قوم خل نروح ندور ولازم نعرف شنو هاي الورقة. وين نروح؟ نروح نشوفهم نراقبهم. يا نمشي نمشي، علبة تطلع هاي شو نسوي؟ يلا محمد، والله شوف هي هاي سدرة. سي شوفها يا اخي، والله تعبت انا من الصبح لحد الان. وين اعرف لها انا؟ وين اعرف لها؟ يا اخي يا سدرة، هي هاي مرسومت لك، ايش بيك ما تعرف لها؟ طيني طيني.